يالله برزق ما لحد فيه منه، ينسي المحتاج وش كان محتاج. يالله برزق ما لحد فيه منه، ينسي المحتاج وش كان محتاج. ويالله بمحتاج ليسد عنه، يذكر مواقفنا بدعواه وهو حاج. كنت أحسب أن الناس للناس جنة، وثر القلوب البعضها صالي الصاج. ووجهي اللي ما لقى من يحنه، من منة العالم ومن بعض الإحراج. ويالله برزق ما لحد فيه منه، ينسي المحتاج وش كان محتاج.